المورفين كيقدر يدير هذاك ال vibe وكذا، ولكن بوز ما يقدرش يفيكي لك how he feels. المواطن المغربي العادي، ال rooftop هي vibe في ناحية ال beat وال delivery وداك الشيء مهيبه، ولكن من هاد الدري هذا كيطيحوا عليا بزاف الدراري ال reels ديالو، كي رياكتي زوين، really كي رياكتي زوين. انا فهمتي، كيطلعوا لي ال reels ديالو، ما عرفتش سميتو، mais كيدوي، والله الا كيدوي، وعنده bagage، عنده واحد ال bagage زوين. ما عرفتش سميتو، والله ما عرفت سميتو، mais he's good. لا ما كيطبش، كاين شي حوايج اللي maybe كيطبس فيهم، انا ما عنديش دراية كافيه، mais كنشوف شي حوايج اللي عنده logique. من ناحية ال lyrics، اغلبية المغاربة ما غيقدروش يتكونيكطاو مع داك ال parole اللي شنو تيقول، لان هذاك النوع ديال الرومانسية اللي كان هو تيدوي عليه، واحد الرومانسية في واحد ال level اللي ماشي مغربي. انا نعطيك مثال، هو ذكر على ال constellation ولا على التشكيلة ديال النجوم. واش عمرك سمعتي شي مغربي عادي دوا مع صاحبته على ال constellations؟ راه هذا واحد topic الهربه، فهمتيني؟ وذاك ال track ديال rooftop. si انا فايت دايرها، انا فايت دايرها واحد الوقيته، واحد الايامات جاتني داك الاجتهاد ديال les étoiles، فهمت؟ بالفصل الخريف، les étoiles فايت دايرها. انا احمق، انت مغربي، of course مغربي، من طابونه ديما كنت تقيزي اويلي، تما الجنسية ديالي باغي تحيدها ليا، the fuck. في واحد ال vibe راه فهمتيني، راه holy stuff، فهمتيني؟ vibe واعر، limit beats كوكا ديال بصح. ولكن ملي تنهضروا على ال substance، على ال lyrics، الانسان المغربي ما غيقدرش يحفظ هذاك ال parole ويستخدمه. فهمتي؟ كي جيت نرجعوا لل point الاولى، علاش les fans؟ parce que بوز كيجيهم اقرب ليهم وكيفهموا اكثر داك. هذه هي exactly. so النوع ديال ال vocab اللي تيخدم بوز والنوع ديال ال metaphors اللي كيخدم، اغلبية ديالهم تيقيسوا الانسان المغربي في داكشي اللي المغربي تيفهمو، فهمتيني؟ كيعطيك امثلة بالمرقات، يعطيك امثلة مثلا هو من دواء الساطا دوالك على واحد الامور اللي في واحد ال vocab اللي الانسان المغربي تيقول vrai فهمت هذه، حتى انا وقعت لي معاها واحد النهار، فهمت؟ المورفين. انا بالنسبة ليا كيديرهم بجوج، كيستعمل حتى هما البوز مورفين، كيستعملوا بزاف les métaphores اللي كيكونوا مفهومين of course 50% ديال ال public، كيستعملوا واحد 30% اللي كيستهدفوا ال old school، الناس اللي فاهمين في الراب و hip hop، واحد 10% كيستهدفوا الناس اللي عندهم واحد ال bagage culturel philosophique اللي ما كاملاش 10%. ملي غادي يدير شي citation ديال نيتش ولا اي كاتب، قليل اللي غيفهمهم of course، فهمت؟ قليل اللي غيفهمهم، صعيب. واحد اخر ما عندوش حتى مع الراب، الا سمع هذوك les citations يقدر يفهمهم. هادشي اللي هذه النظرية ديالي، mais of course راه ولا بد خص يدير واحد 50% باش يفهموك، sinon ما يفهموا حتى واحد، sinon ما غيتصنت حتى واحد. يلا بالتوفيق. بارك الله فيك. الله يخليكم ديما ضرايرات. شديت لك مراواتك بجوج. والله يخليهم لبعضياتهم. خليك ليهم. امين. حيت انت هو اللي شادو من هنا، وحده من هنا وحده من هنا. لا لا، مصاحبين مصالحين مع راسهم، ما عندهم حتى شي مشكل. لا، كان شو دابا اش كيدير ليا هذا؟ اش بغيتي انت؟ ناري ناري ناري. الله يلا. هو اللي كليك على ال story ماشي انا. انا كنحسب داكشي فيه التشعكيك وانت لا لا لا. ما بقاش كاين واحد. ديما. غندخل RP، غندخل RP. يلي سحبكم راه مازال الربحه في قيدون، اللي كانوا في beef جمعتهم الدولة في قيطون. يلي سحبكم راه مازال الربحه في قيدون، اللي كانوا في beef جمعتهم الدولة. حك عليهم، حك عليهم، حك عليهم واحد شي شوية، حك عليهم، حك على طوطو، حك على الجزائر، حك على بزاف. المهم هاد الاكلة هادي تيعرفوها غير وجاده. انا الصراحة تقولوا لينا دابا شنو سميتها الاكلة. انا الصراحة اول مرة. الحمد لله اللي ماشي وجدي. هاد الاكلة هادي تيعرفوها غير وجاده. انا الصراحة تقولوا لينا دابا شنو سميتها الاكلة. انا الصراحة اول مرة. الحمد لله اللي ماشي وجدي. انت مومو الا تقالت عليك باللي انت انسان كيحط يدو على بنادم وكيضربو، وكاع اللي معايا في ال squad من غيره تيقول لك حنا شاهدين، ما عمرها طرات. خدا الموسيقى ولا فيها خويا العصا الدم. انا شوبي وسمول شحال من مرة خويا حاضر لهم، شي كيدخل شي. انا بغيت الثاني يقول هاد اللعيبة باللي ما كايناش c'est tout، حيت ما كايناش. انا ما قلت شي حاجة في أنا مستعد الميكرو نقف خويا عليها. في الراديو، mais. كنعيط لك اخويا كنقول لك عشيري داكشي اللي طرا قبل اخويا. تقول publiquement باللي ما كاينش، باللي غلط، كاين غلط. شوف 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 شوف، ما كرهتش نشوف هذا l'épisode شي نهار، ما كنشوفها off stream، نشوفها كامله. راه وقعوا شي لعيبات هنايا، الفرشه.com، فهمت؟ وقعوا الزميط، وقع الزميط فيها. انا ما تفرجتش فيها كامله، شفت على قطعات الدراري في les réseaux sociaux، ما كرهتش نشوفها كاملة الدراري. مثلا علاش ما عشنا بزاف د اللعيبات، طراو بزاف ديال المشاكل اخويا وديال اللعيبات اللي راك عارف انت حاضر لهم وانا حاضر لهم. ما فهمتيش، ما يشرح ولا لا. Moi je dis juste c'est dommage que ça se passe comme ça، فهمتي؟ ما يشرح حتى انا. شوف، dans tous les cas c'est dommage que خرجتي اللعيب publiquement trois fois خيطاني، c'est dommage ان تقالت عليه شي حوايج اللي دابا بنادم اللي ما فاهمش ياخذهم بحال بصح. شوف خويا، انا غير تكذبوا وانا معاك. شوف شوف شوف، راكم على راسي وعيني عشيري. اي حاجة طرات اخويا، المسامحة اخويا شعيب. ايش تودي اخويا، راك عارف اخويا. شوف، تطراو اغلاط خاصك تعرفوا وصافي. وتا انا المسامحة الا جاتك شي حاجة ديالي، parce que كنخدم بواحد الطريقة وكنفكر بواحد الطريقة اللي شوية انا logique، انا pragmatique بزاف في خدمتي، عندي بيض كحال وهكا داير، فهمتي؟ انت مومو الا تقالت عليك باللي انت انسان كيحط يدو على بنادم وكيضربو، وكاع اللي معايا في ال squad من غيره. خاصني نشوف هاد l'appel، ماشي اليوم of course، غدا غدا، mais خاصني نشوفو دراري، حيت فيه شي فرشات، فيه شي ماشي تا فرشات، باش تفهموا شوية عاوتاني بنادم اللي كيبقى يزيد من راسو. نيسان وين يوسكا. مرحبا. المورفين قلت كان كلاسيك وانت ما تسوقتيش ليه. انا نكذب عليك، اول حاجة انا ما بيني وبينه. مرحبا. المورفين قلت كان كلاسيك وانت ما صدقتي لا شرب جغمه وحلات ليا. سوقتيش ليه. انا والله تا وحلات. ماشي ديزي، انا نربي ونراعي. كلاش كلاش ديزي دروس، لا راش قال لي واو ديزي دروس، جمع سروالك، تقعد l'appel، تقعد l'appel، يلا تقعد اخا ديزي دروس، خرج. وعلاش قال لي واو سماك كلشي باين، ما قالش راه انا الجلدة ديالي، قال لك ديزي لو تقعد ديزي دروس تقعد. الحمد لله. شوف هادشي اللي بغيت، clash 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 ديزي دروس ديزي دروس، حنا جبنا البالون جاو. ماشي ديزي، انا نربي ونراعي.